شكرا السيد الرئيس دكتور خالد بوحموش. شكرا لكل المساعدين في هذا التنظيم هذه الجلسة خاصة بالتلقيح سواء عند ضعيفي المناعة أو عند الأطفال. محاضرات سيلقيها السيد العميد سيد محمد البوسكراوي. أنا غادي نطرق اللقاح عند النق منعي. هذه كلمات يمكننا نصنعوهم حنايا بحال ايمينو ديبريمي. النقص منعي، النق منعي، الوصايا العشر. اذا غادي نبداو بواحد الحاله سريريه. واحد الوليد سميتو وحيد عنده 9 شهور ولقح حسب البرنامج الوطني للتعميم بروغرام ناسيونال ديمونيزاسيون، ولكن عنده ضعف المناعه مكتسب. عاد سقنا له الخبر دونك يدي فياج بوزيتيف. الان السؤال اللي مطروح واش غنعطيو اللقاح ضد الحصبه والحميره. تعرفوا الحصبه والحميره، الحصبه لا روجول الى غوبيول، اللقاح كاين في البرنامج الوطني. سو سون دي فاكسين فيفون اتينوي. هو عنده 9 شهور، اذا هو هنا في هذه الفتره هذا اللون هذا اللي عنده كاين عندنا لقاح واحد هو ديال 9 شهور ديال الحصبه والحميره. بيان دونك نحاولوا جاوبتيو غتعطيو اللقاح ولا لا. هو اللي ايمينو ديبريمي زعما بيولوجيكمون عنده ضعف المناعه، سيتادير عنده ان فياج ياك. ما هضرش مع الحاله السريريه ولكن ما نخليو هكا. غادي نشوفوا القواعد ديال اللقاح ديال الوليد اللي عنده فياج. اولا خاصنا نعرفوا شحال عنده ديال لي لانفوسيت سي دي 4. هو عنده لي سي دي 4 فيهم 2000 حيت هي 50% ديال 4000 اللي عنده في لا ان اف اس. عنده ان اف اس سور لا ان اف اس عنده 4000 لانفوسيت. ملي درنا لي سو بوبولاسيون قلنا ودي راه لي سي دي 4 50% هي 2000. القانون هذه اشاره للقانون في الطب ديال ابن سينا. القانون هو يمكن لك تعطي لو ار pour le VIH. Ok, on a le feu vert si les CD4 sont supérieurs à 25% des lymphocytes NFS. هذا هو القانون في الو ام اس وكل شيء. هو شحال عنده 50%. لي بولينيكليير ديالو لي لانفوسيت سي دي 4 ديالو كيشكلوا 50%، والقانون خصو غير 25%. اذا ممكن دابا القانون العام اش كيقول؟ تيقول لك تعطي له ار او ار زعما فيه حتى لي زوريون النكاف. الا كانت عنده قل من عام خاص تكون دونك دابا لا كونتر انديكاسيون دونك سي لانفيرس. الا كان عنده قل من عام وعنده قل من سي دي 4 قل من 25% سي دي 4 ما تعطيوش اللقاح. ما بين عام و35 شهر الا كان قل من 20 ما تعطيوش. هنا قل من 15% ومن بعد 5 سنين قل من 200. هذه بوحدها اللي عاطينها اون شيفر او فالور ابسولي. الوغ ما كاينش كونتر انديكاسيون ديال لا فاريسيل حيت عندنا لا سيكلوفير كتعطى في 0 و 1، سيتادير ما بين اللقاح الاول والثاني شهر. وفاريسيل راه فاكسان فيفون. علاش كان الا بانت فيه لا فاريسيل كنعطيو لا سيكلوفير. الوغ لي فالور نورمال يمكن لكم تلقاوهم في اون ابليكاسيون اللي صاوبناها في لونيتي ديمينولوجي كلينيك. غتكتبوا بي اي دي كلاسيفيكاسيون في جوجل بلاي ويطلعوا لكم لي شيفر نورمال وداكشي. اذا اسئله اخرى عند هذا الوليد هذا الرضيع ديالنا. البي سي جي بوليو اورال هادو كلهم اتينوي فيفون تعطاو له في لا نيسونس في الشهر الاول. واش سي اون ايرور؟ وي لان توجور كونتر انديكي لو في اش. La conduite à tenir pour les vaccins inertes. Tuer. واش نعطيو الديتيكوك بوليو انجكتابل، واش نعطي اي حاجه ليباتيت بي ليباتيت ا داكشي واش نعطيوه؟ وي ما كاين مشكل. هي اوكي با دو بروبليم. لو بروبليم هو اون رونفورس بحال دابا البنومو كنعطيو حنا على لاج دو 12 موا في البروغرام ناسيونال. خصنا نعطيوه شويه بكري في 11 موا وكنجيو نعطيو ان فاكسان بوليساكاريديك le à l'âge de 2 ans plus 5 ans. C'est ce qu'on appelle un renforcement. La grippe, ok. La grippe, le vaccin grippe, c'est un vaccin tué. Mais il y a un vaccin qui est vivant. ما خصناش نعطيوه.
ليباتيت بي كنعطيو اون دوز وكنديروا لا سيرولوجي، كانت نيجاتيف كنعاودوا نديروا اون دوزيام دوز 3 صافي. الا ما داروش 3 صافي الله غالب. Ou l'hépatite virale A a un an et on doit vérifier. Ces malades, il faut vraiment les protéger. Et donc, il faut s'assurer de la bonne vaccination. Chez Bhaloulid, on n'est pas obligé de faire le contrôle de la vaccination. Bien. واش نسينا اهم حاجه هذا الوليد هذا اللي هو واحد واللي عنده 9 شهور وجا عندنا فيه الفياش. C'est un enfant vivant avec le sida, avec le VIH. Il n'est pas satisfait, الحمد لله. ولكن هذا الوليد هذا عطيناه لو ار او ار لان عنده لي سي دي 4 ديالو فوق 25%، دونك كلشي مزيان. ولكن واش نسينا الاهم؟ نعم، خاص هاد الوليدات اللي عندنا مشاكل ديال التلقيح ديالهم لانه يمكن يتطور المرض الا ما خداش الدواء مزيان. يمكن خصنا دائما نعرفوا ان لونفون ايمونو ديبريمي سواء كان عنده الفي اش ولا الديفيسيت ايميتير هيريديتير ولا اون شيميوثيرابي وكترفضوا ايمونو ديبريمي ولا شي حاجه، ما تيمكنش بعض المرات نديروا اللقاح. وبالتالي خاصنا لونطوراج، بالفرنساويه الترجمه ديال لونطوراج هي الحاشيه. لونطوراج ولا اقارب اللي كيعيشوا معاه خاصنا نلقحوهم مزيان باش نحميو هذاك الولد. دونك بحال قلت une vaccination indirecte. Les autres immunodéprimés, donc je vais les présenter sous forme de décommandement. اولا il faut convaincre يمكن لي بارون يقول لك لا والمناعه قليله علاش غنعطيه، تقول له رغم ذلك نعطيه واخا كاين اون ايمونوجينيسيتي فيبل خاصنا نعطيه ماكسيموم نخرجوا منه ماكسيموم دو بروتيكسيون بوسيبل. ودائما لونطوراج سي ان كوموندمون تري امبورطون. هذه وصيه من الوصايا الكبار ديال لونطوراج دو توت انفون immunodéprimé فاسون هيريديتير ولا فياش ولا اكيز ولا شيميو. دائما شي واحد جاي عندنا يديروا الشيميوثيرابي ولي بارون ما عندهمش لو كالندري اكtualisé وما عندهمش لا غريب ولا شي حاجه. Chez les immunodéprimés, جوج لي ميكروب خطيرين جدا، هو البنوموكوك ولا غريب الانفلونزا. خصنا نعطيوها مره في العام. Il faut suivre le calendrier en vigueur طبعا هادشي كله، ولكن البنومو اي لا غريب هما اللي مهمين. قبل من 2 ans تنديروا هذاك لو رونفورسمون، كنعطيو لو فاكسان بنومو كونجوغي في 2 3 4 بحال الوليدات الاخرين، ولكن كنعطيو في 11 موا كيف قلت لكم. ولو بوليساكاريديك ا 23 سيروتيب كنعطيوه في 2 ans. داكوغ، كاين هنا هذا القانون هذا. تري بيان. Les vaccins atténués sont contre-indiqués s'il y a un déficit lymphocytaire. Donc, héréditaire, ou là, des niqash, c'est qu'on niqash avec un immunologiste, un clinicien, un pédiatre, تيخص يكون واحد النقاش في هذه القضيه هذه. لو سيدا راه عرفنا الحل ديالو 50% ديال الليمفوسيت راه عندك الحق تديرو له، ولكن من غير راه صعيب تعطيه ان فاكسان ميم اتينيي غيولي دونجورو عليه. فاكسان بي سي جي والفاكسان لا روجول الحصبه والنكاف والحميراء لا فاريسيل. لا بدا خصنا نردوا الباب، ما تنساوش لو روتافيروس، ان فاكسان كونتر لو روتافيروس il est vivant atténué. Les vaccins unitaires et les vaccins sont inertes. Soit une partie de la molécule, soit le virus كله tué, il n'y a pas de contre-indication. Alors maintenant, il est quand même une immunodépression transitoire, il ne va pas répondre. Donner une chimio, خاصنا نتسناو 3 شهور باش نديروا الفاكسان باش ينجح. دار اليوم الشيميو عنده لا بلازي بوست شيميو، خصني ندير شي حل باش هذا، ولا إلي سور ان بروغرام دو غريف ولا شي حاجه، خصني نتسنى 3 شهور لهادو الجوج اللي هو البنوموكوك ولا غريب، والاخرين نتسنى 6 شهور ماشي مشكل. هادو هما جوج الخطر لو فاكسان ديال لا غريب والفاكسان لو في اش. شفناه ما نعاودوش ندوزو له لي لا لوا اي فعل القانون على حسب السن، راه حنا شفناه. La greffe des organes solides, mais la greffe de moelle osseuse, au moins avant l'inscription sur la liste de transplantation. واحد الوليد عنده un programme خاصنا نحاولوا قبل ما بين المسائل اللي كنوجدوا بزاف كاينه لا فاكسيناسيون خاصها تدار قبل ما تدخل في هذيك لا فاز. سي تري امبورطون. لا greffe de moelle osseuse تيولي واحد الولد جديد
حيت راه الوليد راه ماشي هو العظام والقلب والدماغ وداك الشيء، الولد هو المناعه. يعني الشخصيه ديالو راه هي المناعيه، يعني الشخصيه البيولوجيه، وتيولي جديد، تيولي ولد جديد ملي كتولي لا غريف دو موال. دونك خاصو يتعاود له الخدمه من الاول، شيما دو بريمو فاكسيناسيون. داكوغ مزيان. الا عطيناه الشيميوثيرابي، دونك واحد الوليد مثلا تيوصل حتى 3 سنين ولا 5 سنين وعاد غادي نديرو الشيميوثيرابي، نفس القانون. لا غريف لا غريب اي البنومو كيتعطاو 3 موا ولي زوتر 6 موا من بعد. Les immunosuppresseurs, la biothérapie, les anti-interférents, les anti-interleukines, cytokines, c'est très important. L'enfant chez lequel on est obligé de faire une splénectomie, soit chirurgicale, soit comme les drépanocytaires, ou là des enfants, il y a des enfants qui naissent aspléniques. Donc il a un homme asplénique, donc ce sont des enfants qui vont faire beaucoup de germes encapsulés, pneumo hémophilus. Là, il n'y a pas de contre-indication. Pardon. Alors, ici, il n'y a pas de contre-indication. هنا غادي نحسبوا غادي نديروا سبلينيكتومي، يعني بحال غادي يولي ايمينو ديبريمي. دونك خاصنا on doit prévoir avant de faire la splénectomie 2 semaines على الاقل 2 semaines، لان لي جي ام تيبانوا ما بين 10 و 15 يوم. وفين كاينين عندنا لي سيلول كي فابريك لي زي جي ام ولي جي جي، لي زونتيكور عندنا محطوطين في قلب لاغاط هي المركز الاساسي ديال اللي كتبرودي لي زونتيكور. دونك حنا غنحيدوا لاغاط، خاصنا نردوا البال انه قبل من لا سبلينيكتومي اون دو فاكسيني لونفون او موان 2 سيمين افون. وحتى الا ما بقاش الوقت ما كاين باس نعاود نفاكسينيو من بعد. ولكن الخدمه اللي خصنا نديرو مزيانه بور بيان بروتيجي لونفون هي نديرو سبلينيكتومي au moins 2 semaines avant. Pour les déficits immunitaires, alors هنا les déficits immunitaires مختلفين. كاين وليدات غير اللي ما عندهمش لي زونتيكور، الوليدات اللي ما عندهمش لي زونتيكور كاين فيهم جوج الانواع. كاين اللي ما عنده حتى شي اونتيكور اغاما جلوبولينيمي، تعطيه الفاكسان ما ينفعش فيه بلا ما تعطيه هذا اغاما جلوبولينيمي، ما كيعرفش يدير الفاكسان. مي حيت كاع الا كان عندك شي وليد ودار ميناجيتا ايموفيليس هو فاكسيني، يعرف راه عنده اغاما جلوبولينيمي مثلا. ولكن كاينين وليدات اللي عندهم غير شي حاجه ناقصه، اما اي جي ا ولا ما عندوش اي جي ا و اي جي جي، سي نابيل سندروم بيري جي ام. ولا ملي كيكبروا شويه كاين واحد لو دي سي في ديفيسيت ميتير كومان فاريابل لي فاريابل دون لو طون، هذوك خصك دير مع جميع الوسائل باش دير له اون فاكسيناسيون كومبليت. لي ديفيسيت نونتيكور ما نخافوش من لي فاكسان اتينوي. باغ كونطخ النوع الاخر ديال لي فاكسان ديال لي ديفيسيت ميتير اللي لا مالادي توش héréditairement, touche le lymphocyte T. هذاك راه بحال le VIH au stade sida. هذاك le vivant il est contre-indiqué، خطر عليه بزاف، ما تيخصناش نعطيو لو فيفون. ولكن خاصنا نحاولوا معاه تيكون واحد شويه نعطيوه الفاكسان لي زوطر فاكسان تيي اي اونيتير. مزيان. الوغ دابا في لي ديفيسيميتير كاين هذا المشكل ديال لي زيمينوغلوبولين. D'accord. Faites qu'il y ait des immunoglobulines, en principe, ils neutralisent les vaccins, les antigènes. ما تخليكش دير la réponse immunitaire. ولكن كيمكن لك تحبس في la 3e semaine، يمكن لك دير فيها لو فاكسان. إلا كان ديرها ولا بروشين فاكسيناسيون فاطمه تعطيها في 4e semaine، تعطيها حتى 5e ولا 6e semaine، كتخليه يصنع شي شويش لي زونتيكور إلا كان عنده ديفيسيت مودير. هادو هما النصائح العشر اللي ديال لي ديفيسيت immunitaire. الاساسي هو انه منين ما يمكنلكش تفاكسيني مزيان الوليد، خاصك تفكر في لونطوراج ديالو الفاكسان ديالو. Les principales références, un papier qui vient de sortir sur le dernier numéro de la revue marocaine des maladies de l'enfant, que vous pouvez consulter. Donc un hommage à Madame Miko et l'équipe qui est avec elle dans le comité de rédaction. وهذا المقال كاين في المجله الصحيه المغربيه مزيان، فيه البرنامج وفيه الاهداف. وكان هذا المقال كتبو السي بن عزوز كتعرفوه، هو المدير ديال البرنامج الوطني للتمنيع. وكاين هذه الوثيقه هذه مزيانه ديال الاو كونساي دو لا سونتي سور لا فاكسيناسيون دي بيرسون ايميونوديبريمي. وكنشكركم جزيلا، شكرا سيدي الرئيس.